إذا فكرتوا آخر مرة كانت مشكلة إني أحط صوتي على الطبخة. تصوروا اليوم راح أعملها مش حماي لحماتي. اليوم تعالوا معنا نسوي فاصوليا خضراء. طبعا انسوا الإحراج اللي هلأ لازم أنا أحكي كل إشي ممتاز وأشوف كيف الحكي راح يطلع. بس يعني إن شاء الله كل إشي راح يكون موضوعي ومرتب وبروفيشنال زي ما بيحكوا. نمسك الفاصوليا الخضراء. احنا بنحاول نطبخ كل اشي طازة لما نقدر، فاذا كان موسم فاصوليا جيبها طازة بدل ما تجيبها مفرزة. اذا ما كانت المفرزة طبعا هي رقم 2. بتمسكها بتقطعها للطول اللي انت بدك اياه. طبعا حماتي عم بتعمله بشكل كتير صغير. الحمد لله هيك احنا بنحبه. امي كانت تسويه اكبر بس احنا هيك صرنا هلا نحبه بيحكوا لي. اللحمه اللي بتسويها هون برضه غير عنا شويه. هي ما بتقيم الزنخه عن اللحمه، بتضلها اللحمه شويه مزنخه. او هي بتحكي انه بتحط ورق الغار مشان تقيم الزنخه فبقيمه. يعني انتم شوفوا جربوا احكوا لي شو بصير معكم. بس انا لساتني بخلي مرتي تحط هاي الشغلات. بتحط بهارات مشكله اللي هي بهارات السبعه او بهارات مشكله، ورق غار مشان هو هذا ورق الغار المفروض يقيم الزنخه. انا بخبرتي بالطبخ او اكل الطبخ لمده 40 سنه او 30 سنه، بعرفش قديش كان عمري بلشت اكل طبخ. ما بقيمش الزنخه زي مرتي طبخها طبعا رقم واحد. حماتي رقم اثنين ثلاثة اي شيء هيك من هذا. المهم بتحطها بطنجرة الضغط 25 دقيقة وتمشيها، بعدين بتمسك طنجرة تانية. هون ما بقدر احكيش عن حماتي لانه هي بتنظف الطنجرات فما في اشكالية. بتحط البصل مقسم مع شوية ملح. احنا صراحة بنحط ملح تقريبا بين نص معلقة لمعلقة مع كل كوب مواد ايش ما كان هو. بتمسك البصل بتقليه شوي بالزيت قبل ما تضيف الأغراض اللي هي الفاصوليا. برضو بتقلبها شوية وبتزبط وضعها قبل ما تضيف عليها رب البندورة والمية. بعدين آخر اشي مع الفاصوليا والبصل رب البندورة. طبعا بتقدر تسوي طازة ممتاز أكتر. احنا هون عم نستعمل رب البندورة بناخده بيكون محطوط بالمرطبانات الأزاز. بتلفه كلياته بس شوية، بتزيد عليه المية مشان يبلش يطبخ الفاصوليا. شوف ما أحلاها، خضرة ممتازة طازة. وبتحط فيها كمان لسه بهارات الخضار، أو مش بهارات الخضار، الخضار المجففة اللي عملناها بهذا الفيديو هون. هاي ممتازة بتحل محل هدول المكعبات اللي بتقدر تشتريهم وبشكل عضوي وأحسن للصحة. وبتحط عليها شوية كزبرة ناشفة، واخر اشي شوية فلفل. صراحة انا لما اقدمها او باكلها هاي بحط عليها كتير فلفل اسود اكتر من هيك. طبعا هون بتفتح الطنجرة بطريقة بتعمي اللي عم بتطلع بحيث انه ما يتطلع. ممكن عم نحط هون لحمة، ممكن ما عم نحط هون لحمة، ما بنعرف. وما بتقدر تحط علينا ادلة انه حطينا اللحمة ولا ما حطيناها صراحة، لانه التليفون قرب يخرب من كتر البخار اللي عم نحطه من فوق. طبعا طلعت البنت زي امها. المهم تمسك هون الرز وبتحطه مع السمنة بطنجرة الرز. بتضيف عليه شوية ملح زي ما قلنا، نفس المبدأ نفس المعيارات من قبل. تحركه، بعدين بتضيف عليه شوية مي بس عبال ما يغمس ال الرز هذا ويجهزه للطبخ. طبعا بتسكر، حطها كمان زي ما دائما بنحكي الرز الابيض هذا الطبخ. بتفتح، خرب الايفون شوية، راحت العدسة. شوف ما احلى، بتحطه وبتوزعه للعيلة وصحتين يا شباب. وحماتي